ببكي دم على حال بلدنا، ببكي دم على حال بلدنا، وما أظن تجد المدامع، وكنا معبر للشهامة، وكان زمان تاريخنا ناصع. كنا بفوق للثريا، وكنا للعالم مراجع، وكنا لما يجينا زاير يمني نفسه يجينا راجع. ببكي دم على حال بلدنا، وما أظن تجد المدامع، وكنا معبر للشهامة، وكان زمان تاريخنا ناصع. كنا بفوق للثريا، وكنا للعالم مراجع، وكنا لما يجينا زاير يمني نفسه يجينا راجع. عيني يا وطني اللي بريدك، شايفة إنك ماشي ضايع، ورغم إنك وافي خيرك، الغريب الشعب جايع. ناس بتتوسد إيديها، وناس تعافر، وناس تصارع، وناس خلاص فاض بيها حاله، وناس تترس في الشوارع. اللي بيفتشوا يبقوا أحرار، واللي بيحارب واللي بيكاتل، واللي بقول مدنية داير، واللي بيقابض واللي بيناتل، واللي بفك بومبانه يومي، واللي بيفتش للمشاكل أصله ما هاميها حالك، والسيول جارفة المناقل. أما أحزاب الخرابة، أما أحزاب الخرابة، أما أحزاب الخرابة، وما بيخطوك الأساسي، وما بشوف حد ما لقاشه، صدره واسع وباله راسي، وهمها الشاغلاب وباله الوزارات والكراسي، والبعرفه تجاهك انت أكبر انت من السياسة. الشعارات المزيفة، الشعارات المزيفة، يوم تقوم الناس تنادي، واللي بيرفض ليها رايها بيبقى من ضمن الأعادي، واللي بيفقد روحه شانك ديل كمان بينسوه عادي، ولما تصبح انت كيكة بيكترم فيك الأيادي. الشعارات المزيفة، يوم تقوم الناس تنادي، واللي بيرفض ليها رايها بيبقى من ضمن الأعادي، اللي بيفقد روحه شانك ديل كمان بينسوه عادي، ولما تصبح انت كيكة بيكترم فيك الأيادي. بقول فيك النصيحة تلقى كل الناس تعيبه، الناس بتحترم اللي بيطبل، واللي بكتر فيه نحيبه، أي زول تلقاه بيردح، ما عشان إنك حبيبه، بس عشان يلقى المساحة وفي الحكم ياخذ نصيبه. الوجع يا وطني راقد، الوجع يا وطني راقد، والمصايب زايدة فينا. الوجع يا وطني راقد، والمصايب زايدة فينا، والمحن جايات جماعة، والعجايب مار بينا، ونحن خايفين لعرضنا ولأرض ناسنا الحنينة، وأكتر الخوف اللي بيوتر يوم تضيع قدام عينينا. الغرب بعد السماحة، الأجاويد ليها مطرح، والشرك أصبح طبيعي، مرة يقفل ومرة يفتح. الشمال بلد الحضارة، النخيل والماحي يمدح بيه وسامته وصوت دليبه، السيول بقى ليها مسرح. الغرب بعد السماحة، الأجاويد ليها مسرح، والشرك أصبح طبيعي، مرة يقفل ومرة يفتح. والشمال بلد الحضارة، النخيل والماحي يمدح بيه وسامته وصوت دليبه، السيول بقى ليها مطرح. ناس تقول العسكر يمشي يرجع السكنات نهاية، وناس تقول مفروض يكونوا في الحدود من البداية، وأنا بقول أحزابنا تجهز للصناديق اللي جاية، والمشايخ حقه تفضل للعبادات والدوام. نحن كيف يا وطني نعبر؟ نحن كيف يا وطني نعبر؟ نحن كيف يا وطني نعبر والدغاين كامنة فينا، ويزول بذكر قبيلته والقبيلة التانية شينا. شفنا في الدين اختلافات، أبشنب كارها بدقينا، وناس مشوا وصل الثريا ونحن لسه ولا بدينا. شفنا يا وطن المعزة زايد إنسانك وحيحه، شفنا ناس حاضناها ضجعة. ساهرة منا الجوع بنيحه، شفنا حبل الود مقطع، شفنا كضابين بيصيحوا، وشفنا ياما شفنا وشفنا ناس للدم بيبيحوا. ناس بتسكر في الشوارع، وناس بتفرح بالرذيلة، والبنات اللي كان بتخجل مدوا في عادات دخيلة، عازة كان الساتر حالة، هسه على الحياة يا حليلة، والأبو اللي كان ليه هيبة وبفتكر ما عنده حيلة. ناس بتسكر في الشوارع، وناس بتفرح بالرذيلة، والبنات اللي كان بتخجل مدوا في عادات دخيلة، عازة كان الساتر حالة، هسه على الحياة يا حليلة، والأبو اللي كان ليه هيبة وبفتكر ما عنده حيلة. شفنا حاجات ما مريحة والتغاليد القبيحة، ناس تجاهر بالخيابة والدلايل ما صحيحة، وناس نست ضرب الهداية في المساجد، ناس شحيحة وما فضل غير حاجة واحدة، يظهر الدجال مسيحة وما فضل غير حاجة واحدة، يظهر الدجال مسيحة وببكي دم على حال بلدنا، وما أظن تجدي المدامع، وكنا معبر للشهامة، وكان زمان تاريخنا ناصع، وكان زمان تاريخنا ناصع، كنا بفوق للثريا، وكنا للعالم مراجع، وكنا لما يجينا زاير يمني نفسه يجينا راجع، وكنا لما يجينا زاير يمني نفسه يجينا راجع. تحياتي، دفع الله سعيد بخيت الكردفاني.